انا من سكنت باب البيض، اكو متوسط الوجبة يمي قريبه علي، غير انا تنتخب غير انتخب اقرب مدرسه يمي. زدتوني باب جديد مع باب البيض اللي مع السجن، ما خليت مركز انتخاب ما رحت عليه، ماكو اسمي ما موجود. كل واحد يزدني علاق باسم الوكيل منو، اقول له فلان انت بفلان مدرسه، اروح ما الاقيه، اروح على فلان مدرسه يقول لي بفلان مكان. طلعت روحنا يا اخي والله، بزعنا بزعنا بزعنا. طيب انت ليش ما حدثت؟ بيش احدث اخي؟ يعني انطيت احداثيه اخيرة؟ اخي انتهيت كل شيء انتهيت، ماكو، هم متعمدين بيها عمي، متعمدين بيها والله، هم يبهدلون. زين دقيق عليها، زين هي الاسماء غير بالاحرف الابجدية، الياء قبل الالف؟ لا ما يصير. تعال شيء اطببك جوا على المقر مال الانتخابات، ياء قبل الالف يا رجل، الشين قبل السين، الميم قبل ال R، وين صايرة هاي؟ كل كلاوات بكلاوات بكلاوات. ماكو، جينا المركز الانتخابي هنا اسم.